السلام عليكم جنايتنا الأعزاء. اخوان، عندنا هذا من القلمينات، طيرنا الساعة ب8:30، وهسه استوى نزل، هسه الساعة ب1:05. هذا الطير من نوعيات الرس القديم اللي عندنا القلمينات. اي هذا هسه ان شاء الله. شوف، صلى على محمد. يعني تشوف الطير بيتلك وبيتايم ويطير خير من الله. هذا الطير وما صورنا بيه لا المقلع ولا المنزال. ان شاء الله بس يدفع ذيل يصير فوق النص. هسه الذيل استوى نقول عليه مرد او ربع. هذا الطير ان شاء الله نوافيكم به. هسه نشوفكم حرق مطراقه. هذا الطير طير حارق مطراق. هذا تحياتي واحترامي لكل الجناية العراق. وهذا ان شاء الله نريدكم تفعلون الجرس على قناة ياسر الجميلي، وان شاء الله التوفيق للجميع. نوافيكم بهن ان شاء الله. وعندنا النوب بتر اثنين من الرماديات، واللي يحب يتواصل أنا بالخدمة. يحب يتواصل وياي على حمام، واللي على المتجددين، يعني اللي ما يعرف بالبتر، هواي ناس يطبون عليه يقول لي ابو مصطفى البتر شنو بالطير؟ البتر اخوان، البتر هم يخلي الطير يعني يشد نفسه باللعب، بالقلبات الروس. الطير يقوم يخاف يجي على البيت، تصير بيه طلعة الطير. واكو طير يبدي من هو ابتر، واكو طير يبدي من النص، من الربع او ثلاث ارباع، حسب نوعيات الطير وحسب رسه. تحياتي وتقديري مرة أخرى لكل الجناية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.